عليكم يعني النهارده بقى هنلعب لعبه روبلوكس وهنقطع 1000 سلمه حرفيا 1000 سلمه. ومعايا النهارده ضيف مميز اخويا. ازيكم يا جدعان؟ طبعا اخويا جامد جدا. هنفضل نطلع بقى ونطلع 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 ونتعلم. طبعا الفيديو ده ممكن يكون قصير شويه، لو قصير يعني هنلعب لعبة كمان. لا مش قصير مش هنلعب لعبة كمان. هو مين اللي بيعمل حاجات؟ اوف ده انا معاه بتاع ممكن. طب ما انا ذكي قوي. انزل كده يلا انزل. ممكن ادوس يطلعني فوق خالص. ايه ده؟ لا ما بيطلعش. ادوس هنا يطلع. ايوه خطه زي الفل. مش صح يا مارك؟ اه طبعا اخويا اسمه مارك لو ما تعرفوش. ايه كنت هقع. بص يا مارك. ماشي. ايوه هو ده بيطلع ازاي بسرعه كده؟ انا عشان معايا البتاع ده. ايه ده حلو ده. ما انا ممكن اعمل كده. جليتش حلو قوي. ممكن اطلع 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 زي اطلع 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 يلا اطلع واضرب نفسك. اطلع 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 واضرب نفسك. ما تضربش نفسك يلا. لا ضربت نفسك ليه يا ابني؟ بلاش هتتوجع. لا يا عم تطلع بسرعه. فاضل لنا خلاص الفيديو خلص. الفيديو ده تقريبا ما يكملش 3 دقايق. ايه ده يا عم ده؟ خلاص ادينا خلصنا الجيم يا عم. وسع. خلصت في اقل من 3 دقايق ولا 3 دقيقتين. اوه الله تخلص. انا خلصت اللعبه بس كده يعني. اه هو كده. اه لا يبقى نلعب لعبه كمان بقى. ده فيديو صغنن جدا كده. كراب. بص البحر بتاعي. البحر بتاعي ده. وايه الرعب ده؟ بس هنرجع من فاصل اعلاني صغنن كده علشان ندور على لعبه ونرجع لكم. ورجعنا لكم الفاصل الاعلاني. طبعا اللعبه دي بقى بتعصب جدا، فانا لو كسرت حاجه بقى تعرفوا ان انا يا لهوي جام كاتشب قصدي. اطلع يا عم ده في انرجي كمان. اه يا نهار. اطلع مارك. اللعبه دي هتعصب جدا انت عارف كده. هتعصبني وهتخليني اكسر بتاع في وشي. بس انا اكيد مش هعمل كده. انت هتوصل ازاي؟ هوصل بعد 50,000 سنة. توصل في ازاي؟ والفكره ان ايه بقى؟ لو انا وقعت الفيديو يخلص. ماشي هي دي الفكره. لو انا وقعت الفيديو يخلص. طب لو وقعت من غير اي حاجه كده هو خلاص كده. او اقع من غير اما اقول اي حاجه. بعد كده تلاقوا الفيديو خالص بس كده وخلاص كده يعني. انجز يا جدع بس ست. انت وسعي. وانا اللي مش مربوط بحاجه. المفروض اكون مربوط بحاجه من فوق صح. انرجي 71. السعي يا عم الكاتي ده. مين كاتي ده؟ الكنز. كنز. فين الكنز ده يا ماما؟ اهوت. ما تدوش عليه طيب عشان ممكن يكون ده روبوكس. طب ممكن نسالك. لا ما تدوش عليه.
انجز واطلع. ايه ده؟ طلعنا؟ طلعنا. طلعنا. احنا لحقنا؟ ده كده فيديو صغير بجد يا عم. اكيد مش هنلعب لعبة تالتة. خلاص كده كفاية قوي. لسه في كمان. عرفت حاجة. خلاص. هنطلع فوق. تاني. انجز واطلع. انجز واطلع. احنا هنفضل نطلع على 5 سنين قدام. ومش هنخلص. لا عشان كان ده ممكن يعوضنا. ما تخافش. ايه ده في كاميرا. الله معاه كاميرا بتصور. اتصورت؟ انا اتصورت في اللعبة. اتصورت لعبة. اطلع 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 يا ابني. يا لهوي. لا لسه فاضل كتير. رب ما اقعش بس. عشان في اللعبة دي اللي بيقع ومن حاجات ما بنحبها احنا خالص. احنا بنحبها. انا حبيبة اتفزلك بحركة. لا